السلام عليكم خوتي وخواتاتي، كي راكم غاية؟ لاباس؟ الحمد لله. اليوم غادي نبارطاجي معكم recette تاع الشاورما à ma façon. غادي نروحوا للخطوات. حكمت صدر ونص تاع الدجاج، قطعتهم مربعات، ربيت عليهم زوج سنينات تاع توم، درت توابل الشاورما، درت شوية سكنجبير ما تكتروش وشوية ملح، درت توم بودره، بصل بودره تاني، درت شوية حرور وشوية زيت ما تكتروش وشوية طماطم تاع القوطه. خلطوهم مليح وديروا، انا درت معاهم زوج مغارف yaourt nature، وخلوها تروبوزي فريجيدير باش الدجاج يشرب لكم كاع هذاك البنون ويجيكم بنين. طيبوها وخلوها بجهة. انا هنايا مور ما كملت الدجاج تاعي مارينيته وخليته في جهة، رحت حكمت وجدت الصوص تاع التوميه. حكمت مايزينا، درت الماء والمايزينا، درت زوج كيسان تاع ما في طاسه، درت زوج مغارف مايزينا، خلطتهم بال fouet وخليتهم يطيبوا. قد ما تقالت لي ديك المايزينا خليتها فريجيدير تبرد لي. بعد كي حطيتها في ال bras mixeur، درت فرماج تاع ال carré، انا درت تاع التوم، درت سنينات تاع توم، درت مغرف خل، وهذاك اليايوت اللي بقى لي، yaourt nature اللي بقى لي، زدته معاه وقعدت نخلط شوية. بعدا قعدت نزيد في الزيت حتى تشوفوا القوام تاعه جاكم هكا كريمي، وذوقوها، لا خصها كاش ملح ولا زيدوها. نروحوا للعجينه. درت ربع كيسان تاع فرينه غربلتهم، درت 3 مغارف تاع زيت، شوية ملح، وإسيو تبسوه شغل، خلطوا داك الزيت دخلوه مليح في الفرينة، تكثروش الزيت، ديروا غير كيما قلت لكم، غادي العجينة تجيكم ناجحة 100%. مناش عقلكم ما تتهرس لكم، ما تجيكم قاصحة ما والو، تجي كيما تاع خبز التورتيلا. عجنوها مليح، دلكوها خطره ولا زوج هكا، قد ما تلم روحها وتحسوا العجينة ولات لكم lisse، تحكموها تقطعوها، تحطوها في ال plan travail تاعكم، تقطعوها الى قطع. انا دارت لي سبع كويرات، على حساب نتوما، على حساب الافراد العائلة تاعكم، تبغوا تزيدوا ولا تنقصوا، نتوما تتحكموا في الكميات تاعكم في كل شيء. انا عطيتكم الوصفة وانتوما ديروا عليها اضافات كيما تبغوا. خليتها تريح، بعد كي نبدا نحل فيها. انا الخبزة تاعي جاتني كبيرة ودرتها شوية رقيقه، ما نبغيهاش غليظة بزاف. ورقوها مليح، ديروها رقيقه وخلوها طيب على نار هادية، ما تقووش عليها النار باش ما تنحرق لكمش وتجيكم يابسة. شغل نتوما تعرفوا كيفاش تسيروها. انا وجدت ساشيات بورسات هكا، درتها فوق التراده، نتوما طيبوها فوق طاجين تاعكم، ولا لا عندك تراده ديريها فوق التراده كيما درتها انا. خليتها طيب على نار هادية، وجدت الساشيات وما تيبس لكم كما قلت لكم. وهنا عندكم كراهم منفخت لي تجي العجينة تجيكم ناجحة علامة. انا وجدت كاع الخبيزات تاعي وكملتهم. شوفوا كي جاتني علامة طرية، ما طيبتهاش مليح باش من بعد نعاود نحمرها. شوفوا كي جاتني، و même تكمشوها ما تيبس ما تطرطق ما والو، تجيكم هكا تعجنوها normal. شوفوا العجينة قلت لكم ناجحة 100%. هنا راني درت الصوص التوميه تاعي ودرت معاها هريسه. انا في الدار يبغوا ياكلوا الهريسه مع الشاورما. تبغوا نبارطاجي معكم recette تاع الهريسه نبارطاجيها معكم، خلوا لي غير في ال commentaire قولوا لي بلي عطينا الوصفة تاع الهريسه parce que صنعتها في الدار. هنا راني نحط الدجاج تاعي، ورافقتها مع بصل caramélisé تاك شغل قليته، كي يدبل لكم كاع البصل ويعطي لون شباب تاع لون ذهبي، طفوا عليه النار. قليت معاها بطاطا، ودرت بطاطا، درت دجاج، بصل هذاك المقلي، درت هريسه وصوص تاع التوميه وريقه تاع سلطة تاع حشيش. هذا مكان انا ما بغاوش ياكلوا الطوماطيس، c'est pour ça ما درتش الطوماطيس. تي لا بغاو ياكلوا لك الطوماطيس ديري لهم طوماطيس normal. لميها وحمريها من كلتا الجوانب، حمريها مليح وشهيه طيبة، شهيتكم في الجنة. ان شاء الله تكون نالت اعجابكم الوصفة تاع نهار اليوم وتجربوها وتخلوا لي ارائكم، وغادي ندوقها معكم. جات بنينه، جات علامة، ما تامنوش عقلكم، جات fort. ايا مع السلامة، الى فيديو قادم ان شاء الله. سلامه.